السلام عليكم أخواتي. الآن راح نكمل عمل بيكاتشو. كما لاحظتوا سابقا في الفيديو كنا عملنا الجسم والرأس. الآن راح نعمل الذراع. بالنسبة للذراع راح نأخذ حلقة حول الإصبع وننسج 4 من غرزة الإكس. 1 2 3 4. نسحب الخيط في بداية الغرزة، راح نثبت نسج غرزة واحدة من غرزة الإكس ونعين البداية. الآن راح نضاعف العمل تاعي. في كل غرزة ننسج تزايد، راح ننسج غرزتان في نفس الغرزة، في الغرزة الموالية أيضا راح ننسج غرزتين في نفس الوقت. راح ننسج على الخيط المتبقي تزايد، التزايد الثالث والتزايد الأخير. حسين عندي المجموع الحلقة هو 8 من غرزة الإكس. خرج لي بهذا الشكل. الآن نرتفع للحلقة 3. الآن راح ننسج عادي ونحافظ على نفس المجموع هو 8 في الحلقة 3 والحلقة 4. نرتفع بحلقتين 2 3 4 5 6 7 8 بهذا الشكل. هذه بالنسبة للحلقة 3. بنفس الطريقة أيضا في الحلقة 4 نعين البداية وننسج 8 من غرزة الإكس عادي. 2 3 4 5 6 7 8. نرتفع الحلقة 5 لاحظوا معي. الآن راح ننسج 6 من غرزة الإكس عادي. عندنا 1 2 3 4 5 6. لاحظوا معي هنا بقيت لنا غرزتين، راح نعمل تناقص بهذا الشكل. 1 في الغرزة الموالية أيضا نسحب مرة واحدة حتى نتحصل على غرزة واحدة، والمجموع الحلقة هو 7 من غرزة الإكس. الآن نرتفع إلى الحلقة 6 راح ننسج عادي ونحافظ على نفس المجموع هو 7 من غرزة الإكس. عندنا 1 2 3 4 5 6 7
بهذا الشكل. نرتفع إلى الحلقة 7. راح ننسج 5 من غرزة الإكس عادي. عندنا 1 2 3 4 5. الآن راح ننسج، بقيت لنا غرزتان، راح نعمل تناقص 1 بهذا الشكل ونسحب مرة واحدة. راح يكون عندي المجموع الكامل للحلقة هو 6 من غرزة الإكس. نرتفع إلى آخر حلقة هي 8. الآن راح ننسج عادي، راح ننسج 6 من غرزة الإكس. عندنا 1 2 3 4 5 6. راح نغلق بمنزلقة بهذا الشكل. بهذا الشكل. الآن راح نقطع الخيط ونحاول نمدد الخيط لأنه من بعد راح نعمل خياطة بهذا الشكل. الآن راح نعمل حشو بالصوف. لاحظوا معي هنا عملت حشو بالصوف للذراع، راح نعمله منها 2. الآن راح ننسج الوجنتين. راح نجيب اللون الأحمر وننسج حلقة حول الكروشيه. ننسج 6 من غرزة الإكس. اثنان 3 4 5 6 بهذا الشكل. الآن نسحب الخيط في الغرزة الأولى. راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس. راح نعين البداية في الوجنتين. راح ننسج حلقتين فقط، هذه آخر حلقة راح ننسج فيها تزايد. في كل غرزة راح نعمل تزايد بهذا الشكل. في كل غرزة راح ننسج تزايد تزايد حتى نكمل الحلقة. وراح يكون عندي المجموع الكامل هو 12 من غرزة الإكس. بهذا الشكل. الآن راح نغلق بمنزلقة بهذا الشكل. راح نحاول انه نخلي الخيط لانه من بعد راح نثبت به بهذا الشكل. هذا هو شكل الوجنتين. بالنسبة لأذن بيكاتشو كما راكم تلاحظوا هنا ننسجوه باللون الأسود، ولكن لتوضيح الغرزة راح نعمل لكم باللون المخالف. هنا راح توضح لكم طريقة عمل الغرزة، من بعد راح تغيروها إلى اللون الأسود. الآن راح نعمل حلقة بهذا الشكل حول الإصبع وننسج 3 من غرزة الإكس. 1 هذه الغرزة الأولى، 2 3 هذا الشكل. الآن راح نسحب الخيط في بداية الغرزة اللي عملناها. راح ننسج غرزة واحدة من غرزة إكس ونعين البداية.
لاحظوا معايا في 3 غرز اللي نسجناهم راح نعمل تزايد في كل غرزة، راح نعمل 2 غرزتان، أيضا في الغرزة الموالية راح نعمل تزايد. ثلاثة، 4 بهذا الشكل. في الغرزة الموالية آخر غرزة راح ننسج فيها تزايد، وهما 5 و6 بهذا الشكل في نفسها 6. راح يكون عندي مجموع الحلقة هو 6 من غرزة الإكس. نرتفع إلى الحلقة الثالثة بهذا الشكل. الآن راح ننسج غرزة واحدة، هذه تعتبر غرزة واحدة من غرزة الإكس. في الغرزة الموالية راح نعمل تزايد 2 في نفس الغرزة بهذا الشكل. نكرر الطريقة 3 مرات. راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس وننسج تزايد 1 2 في نفس الغرزة. ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس وننسج تزايد. إذن مجموع الحلقة الثالثة هي مجموعها 9 من غرزة الإكس. الآن ننتقل إلى الحلقة 4 بهذا الشكل. نعين البداية. الآن راح ننسج 2 من غرزة الإكس عادي بهذا الشكل، وننسج تزايد. عندنا 1 2. ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس 1 2، وننسج تزايد. راح نكرر الطريقة 3 مرات. ننسج 2 من غرزة الإكس عادي 1 2، وننسج تزايد بهذه الطريقة. بعد ما ارتفعنا ب4 حلقات، هذا هو الشكل. لازم تكوني تنسجيه على اللون الأسود، هذا للتوضيح فقط. اللون الوردي عملته للتوضيح. بالنسبة للون الأسود أنا كنت نسجتها مسبقا بعد ما عملنا تزايد. لاحظوا معي هذه الطريقة في الغرزة الأخيرة بعد ما صار عندنا المجموع هو 12 في الحلقة الكاملة، 12 من غرزة الإكس. الآن راح نجيب اللون الأصفر بهذا الشكل. راح نسحب الخيط، راح نثبته بهذا الشكل. راح نعين البداية. هذه نقطة البداية. الآن في الحلقة 5 راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 12 من غرزة الإكس. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 بهذا الشكل. الآن بعد ما نسجنا 12 من غرزة الإكس ننتقل إلى الحلقة 6. الآن راح ننسج 3 من غرزة الإكس عادي. عندنا 1 2 3. الآن راح ننسج تزايد بهذا الشكل. عندنا 1 في نفسها 2.
راح نكرر هذه الطريقة 3 مرات. راح ننسج 1 2 3 وننسج تزايد. 1 2 3 ننسج تزايد، وراح يصير عندي المجموع الكامل للحلقة 6 هو 15 من غرزة الإكس. الآن ننتقل إلى الحلقة 7. الآن راح ننسج في الحلقة 7 ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظوا على نفس المجموع هو 15 من غرزة الإكس. راح نرتفع من حلقة 7 حتى الحلقة 11. راح نرتفع ونحافظوا على نفس المجموع هو 15 من غرزة الإكس. هنا بعد ما ارتفعنا ب5 حلقات من حلقة 7 حتى الحلقة 11 وحافظنا على نفس المجموع هو 15 من غرزة الإكس. الآن نرتفع إلى الحلقة 12. راح ننسج 3 من غرزة الإكس عادي، 1 2 3 بهذا الشكل، وننسج تناقص. الآن ننسج 1 2 3 ننسج تناقص بهذا الشكل. راح نكررها 3 مرات. 1 2 3 في آخر غرزتين راح ننسج تناقص، نسحب الخيط. هذه بالنسبة للحلقة 12، وراح يكون عندك المجموع الكامل للحلقة هو 12 من غرزة الإكس. نرتفع الحلقة 13. بالنسبة للحلقة 13 راح ننسج 4 من غرزة الإكس عادي، 3 4 وننسج تناقص. حنكررها مرتين. 4 من غرزة إكس عادي، 1 2 3 4. آخر غرزتين راح نعمل تناقص بهذا الشكل. إذا راح يكون عندك المجموع الكامل للحلقة 13 هو 10 من غرزة الإكس. نرتفع إلى الحلقة 14 وهي آخر حلقة عندنا. راح ننسج 3 من غرزة الإكس عادي، 1 2 3 وننسج تناقص. هذه الطريقة نكررها مرتين بهذا الشكل. راح ننسج 3 من غرزة الإكس، 1 2 3 ننسج تناقص. راح يصير عندك المجموع الكامل للحلقة هو 8 من غرزة الإكس بهذا الشكل. الآن راح نغلق بمنزلقة بهذا الشكل ونسحب الخيط. من بعد راح نعمل الخياطة. راح نعمل حشو بالصوف. أنا بعد ما عملت حشو للأذن بالصوف راح نعملوا منهم 2 بهذا الشكل. الآن بالنسبة للذيل راح ننسج، نعمل عقدة، ننسج 7 سلسلة بهذا الشكل. راح ننسج 1 2 3 4 5 6 7 بهذه الطريقة، سلسلة فيها 7. الآن راح ننسج في الغرزة الموالية غرزة الإكس. راح ننسج 6 من غرزة الإكس بهذا الشكل. 4 5
6. نعمل سلسلة بهذا الشكل. الآن نلف بهذه الطريقة وننسج غرزة الإكس. راح ننسج 6. عندنا 1 2 3 4 5 6. بهذا الشكل. الآن نرتفع بسلسلة بنفس الطريقة أيضا. راح ننسج 6 من غرزة الإكس. 2 3 4 5 6. بهذا الشكل. الآن هنا بعد ما نسجنا 6 راح نوسع العمل وننسج سلسلة فيها 3 بهذا الشكل. راح نلف العمل، نخلف غرزة في الغرزة الأولى. لاحظوا معي هنا راح نلف العمل، نسج غرزة واحدة في السلسلتين اللي عملناهم. 2 ننسج 3 4 5 بهذا الشكل. نرتفع بسلسلة ونلف، ننسج أيضا 5 من غرزة الإكس. 2 3 4 5 بهذا الشكل. هذا هو الشكل اللي نتحصلوا عليه. بعد ما ارتفعنا سطرين 5 من غرزة الإكس، الآن نعمل سلسلة ونلف العمل بهذه الطريقة وننسج 3 من غرزة الإكس. 1 2 3 بهذا الشكل. نعمل سلسلة ونلف، راح نكررها مرتين أيضا. 1 2 3 بهذا الشكل. الآن نرتفع بسلسلة فيها 3 أيضا، نلف العمل وننسج في السلسلتين. راح ننسج غرزة الإكس. عندنا 1 2 3 بهذا الشكل. هنا بعد ما نسجنا 3 من غرزة الإكس بنفس الطريقة أيضا راح نكررها. 3 عندنا 1 2 3 بهذا الشكل. الآن أنا منش راح نغير اللون بهذه الطريقة إلى اللون الأسود. ندخل اللون الأسود بهذا الشكل. نعمل سلسلة نلف العمل بهذه الطريقة وننسج غرزة الإكس. في نفس الوقت راح ننسج فوق الخيوط الزائدة. هنا 2 3 راح ننسج 3 من غرزة الإكس. نرتفع بسلسلة ونلف العمل أيضا. راح ننسج 3 من غرزة الإكس. 1 2 3
نرتفع بسلسلة ونلف العمل. واحد، اثنان، ثلاثة. هنا كنا خلصنا عمل ذيل بيكاتشو. راح تكون من البداية للنهاية هي 12 سطرا. الآن راح نوسع الخيط للخياطة من بعد. هنا كنا خلصنا عمل ذيل بيكاتشو، خرجنا بهذا الشكل. الآن راح نركب جميع الأجزاء الدمية. الآن راح نرسمه الفم، والطريقة تاعو انه راح نثبته بالبانكل. نحسبه عندنا 1 2 3 4 5 6 بهذا الشكل، وراح نثبت الإبرة، نثبتها ونحسب 1 2 3 4. في الغرزة الخامسة راح نثبت الإبرة الثانية بهذا الشكل. نرتفع بحلقة بهذا الشكل. راح نخلف غرزة واحدة بهذه الطريقة ونثبت. نخلف 1 2 ونثبت الإبرة في الوسط. بنفس الطريقة الجهة الثانية 1 2 أيضا بهذا الشكل. راح نرسم الأنف بالإبر. من بعد نجيب الإبرة والخيط لون الأسود بهذه الطريقة. راح ندخل الإبرة من الجانب ونرسم الفم. الغرزة الموالية بهذا الشكل. راح ندخل إبرة تحت الخيط، تحصلوا على هذا الشكل. الآن في نفس الغرزة لاحظوا معي راح نثبت الإبرة في الجانب الآخر. لاحظوا معي البنات، راح نسحب الخيط بهذا الشكل. بهذه الطريقة لاحظوا عملت الخيط بهذا الشكل. الآن في نفس الغرزة راح نثبت ونصعد لنسج الأنف في 3 غرز هنا من الفوق بهذا الشكل. راح نخلف حلقة ونثبت الأنف هنا 1 2 في 3 غرز. راح ننسجها بهذا الشكل. عندنا 1 2 3 بهذا الشكل. 2 3. حنكررها 3 مرات. نسحب الخيط على الجانب بهذا الشكل. راح نخفي الخيوط من الداخل، نعمل عقدة، نخفي الخيط من الداخل. هنا لاحظوا معايا راني لازم يكونوا في نفس الغرزة. نسحب الخيط إلى الداخل بهذا الشكل. بعد ما رسمنا الفم والأنف هنا ثبت الوجنتين بهذا الشكل. خلفت 3 غرزات من غرزة هنا 3 غرز، ومن بعد وضعت الوجنتين في الحلقة اللي نسجنا فيها الأنف بهذا الشكل،
وتحت الفم. هنا ثبت الوجنتين. بالنسبة للأذن راح تجيبي الإبرة والخيط. لاحظي معي طريقة تثبيتها. راح نحسب 3 حلقات. عندنا 1 2 3. هنا راح نثبت الخياطة بهذه الطريقة. هذا الشكل. راح نعمل خياطة دائرية على 3 حلقات. 1 2 3. راح ننسج في 3 حلقات. نأخذ غرزة غرزة بهذا الشكل على شكل دائري. نفس الطريقة اللي عملناها في الأذن أيضا في الأذن الأخرى. لاحظوا معي الخياطة خرجت لي بهذا الشكل. الآن نخفي الخيط من الداخل. لاحظوا معي هذه الطريقة عملنا بها في خياطة الأذن. بنفس الطريقة أيضا في الوجنتين. هنا بعد ما ثبتوا الوجنتين بهذا الشكل. الآن طريقة الخياطة راح تكون كالتالي. لاحظوا معي الطريقة اللي راح نستعملها. أنا نحاول أنه نحافظ على نوع الغرزة وراح تكون على شكل سلسلة. بهذه الطريقة راح تكون الخياطة راح تكون مختلفة عن الأذن. نسحب الخيط من الداخل بهذا الشكل. ندخل الغرزة الموالية. لاحظوا الطريقة اللي استعملتها. ندخل الخيط بهذا الشكل ونعمل خياطة. راح نحافظوا على شكل الغرزة بنفس الطريقة في الغرزة الموالية. نعمل خياطة. ندخل في الغرزة بهذا الشكل. حتى نكمل عمل الوجنتين بهذا الشكل.
بهذه الطريقة راح نكمل. بعد ما ثبتنا العيون راح نثبتوا طريقة عمل الذراع، راح تكون كالتالي بهذا الشكل. هنا بهذه الطريقة نكون ثبتنا الذراع. لتثبيت ذيل بيكاتشو بهذا الشكل راح نأخذ وننسج غرزة غرزة. بهذا الشكل هنا بعد ما ثبتنا الذيل بهذا الشكل، الآن راح نجيب الخيط اللون الأسود، راح نخلفه هذا الخيط ونعمل عقدة بهذا الشكل وننسج 7 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 بهذا الشكل. ننسج 7 سلسلة. تأخذ هذا الشكل راح نثبتوه من الوراء بهذه الطريقة. راح نثبتوا الخيط في الإبرة، نعمل خياطة بهذا الشكل. لاحظوا معي هنا بعد ما عملنا سلسلة احنا نخلفوا 1 2 في الحلقة الثانية حنثبت الخيط بهذا الشكل. بهذه الطريقة أيضا ثبتوا الخيط بالإبرة. مع طول السلسلة حنثبت بهذا الشكل. هنا بعد ما ثبتنا السلسلة بهذا الشكل، الآن راح نعمل عقدة من هذه الجهة ونخفي الخيط من الداخل. هنا بعد ما عملنا سلسلة أخفينا الخيط من الداخل، الآن بنفس الطريقة أيضا راح نسحب الخيط بهذا الشكل ونعمل عقدة، ننسج سلسلة فيها 5. 1 2 3 4 5 بهذا الشكل ونسحب الخيط. بنفس الطريقة راح نعملوها بهذا الشكل. نجيب الإبرة، ثبتوا الإبرة في الخيط. لاحظوا معي
راح نخلفه هنا 1 2 بهذا الشكل. هنا كنا نسجنا 7، الآن هنا نسجنا 5. حنخلفه بغرزة بهذا الشكل. نفس الطريقة أيضا ثبتنا الخيط في الإبرة، تخرج لي بهذا الشكل. نعمل عقدة ونخفي الخيط من الداخل. عملنا ذيل بيكاتشو، خرج لنا بهذا الشكل. الآن راح نثبته علاقة المفاتيح بهذا الشكل. نأخذ المنتصف واحد 2 بهذا الشكل. حنثبتها بهذه الطريقة. ثبتوها بهذا الشكل. نخفي الخيط من الداخل طبعا بهذا الشكل. هنا كنا خلصنا عمل بيكاتشو بعد ما ثبتنا جميع أجزاء الدمية، وخرجت لنا بهذا الشكل كثير مميز. علاقة مفاتيح لعدة استعمالات. طريقة عملها كما تلاحظوا في 3 أجزاء، عملت فيها 3 فيديوهات. طريقتها سهلة جدا، تبعوا فقط الخطوات وراح يخرجكم مثله بإذن الله. أي سؤال أو استفسار اكتبوه لي تحت في التعليق. ما تنسوش أخواتي اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد في القناة، ولايك للفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.